آه. جانير. جانير تقوص، جانير تقوص. جانير. اعلنا بين نارين. افتحوا النار، افتحوا، اوصوا. يلعن هالحظ. وينك انت ولا؟ صقر واحد لصقر اثنين. صقر واحد عم بسمعك. في قناص ماني قدران حدد موقعه هون، بدي اياك تحدد موقعه صقر اثنين. ايه اخي بعرف، انا كمان عم دور عليه بس ما عم بقدر حدد مكانه. رح غير موقعي صقر واحد. تمام يلا كارلوس ورجيني همتك. وينك انت ولا؟ وينك يا حقير؟ لا تقتله، بترجاك لا تقتله. لا تترشيه ملك، لا تترشيه. حسن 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 انت منيح؟ ملك يا قليل الشرف، لك يا كلب. ملك انت منيحة؟ أخي أنا رح فوت على المخفر. مستحيل جميل، نحن بين نارين، لوين بدك تركض؟ أخي بركي في حدا متصاوب جوا. جميل استنى شوي، لازم نقتل القناص بالأول. أخي استنيت مرة وندمت واستشهد رفيقي، إذا نطرت هالمرة رح طق من قهري. جميل دير بالك. إن شاء الله أخي. حدا يغطي هون. جميل. يا شباب طريق سالك. افتح لها يا سبع، ورجيهم قيمتهم. عيونك يا أخي، طيارة جهنم عم تستناكم يا كلاب. ولك ولك موتوا يا كلاب، موتوا. تعال. قلك تعال. يا الله. انتوا اللي حرمتوني من شوفة اولادي. نحن شو عملنا؟ شو عملنا معك؟ روح احكي مع اللي حرمك شوفتهم. لك اسكتي اسكتي. نحن مخطوبين، تركنا تركنا دخيلك لا تقتلنا. كثير منيح، وهلا رح تكتبوا كتابكم بجهنم. يا فهمان. الظاهر انه جهنم طلبتك بالاول. انت منيح اخي؟ الحمد لله على سلامتك، الحمد لله على سلامتك. شكرا اخي. تعال تعال ورجيني مراجلك يا سبع. تعال تعال يا حبيب امك، تعال. أخي عاكف، نحن اجينا يا اخي. تمام تمام شباب، استنوا انتو. شو لك؟ هاي المراجل تبعكن؟ سكين ضد سلاحكن؟ 1 ضد 4 اولاد؟ سلاحكن شباب، خلونا نفهمه انه نحن ما بنهرب وما بنبعد عن شرف الشهادة. أنا بموت بهيك لحظات يا أخي، مثل كأني عم بحضر شي فيلم. أخي عاكف، اتركك من هذا الواطي، مانو محرز توسخ ايديك فيه. لا تقربوا كارلوس، رح علمه لهالواطي درس ما ينساه طول عمره وهو بالحبس. ناس فخ الكلاب، بجن جنوني من الفخاخ. ما عم بقدر امسك حالي، أنا كمان رح أهجم عليه لهالواطي. لا بالتا، لا وقف بالتا، بدي أهجم. أخي عاكف عطول بيواجههم لحاله، بدي ساعده. هذا أخي وأنا لازم أوقف معه، هذا واجبي. قلت لكم خليكم بعاد. أنا كمان بدي أهجم، بدي أهجم. خليه خليه يجرب عزماته معي يا أخي، عطول أنت بتهجم. بالتا شغل عقلك بس لمرة واحدة. تعا تعا تعا، أنت ما في منك يا أخي. خدو. جننتوني بالفخاخ تبعكن. بما انه هلا خلصت مهمتنا، نحن صار لازم نتفاهم. مالي خلق رد عليك هلا، روح. اخي عاكف خلصنا، هدي اخي، سيبه سيبه لحالنا. اخي عاكف لا تعمل هيك كرمال خاطري اخي. شباب عيب عليكم، خلصنا كرمالي. رجاء بالتا، بس بالتا تسوي هيك؟ بالتا لحالنا لهون. خلص يا بالتا، شو عم يصير؟ خلص اخي، روقوا اهدوا. خلص معلم، بس لك خلصنا بقى يا شباب، خلص ما بصير هيك. خلص لك لك خلص خلص، اهدوا بقى، اهدوا. خلص خلص خلصنا. شو صار لكم؟ بسببكم انتم ما قدرت اهتم بالشباب يلي تصاوبوا، وانتم بصف واحد قاعدين وعم تتخانقوا. اصحوا بقى، اصحوا بقى يا